في فرنسا الديسي الموت بحوادث المرور يمثل 50%. 50% من الناس تموت في الساعة الأولى بعد حادث المرور. الكلفة كان جانب اقتصادي ثاني يهم فيما يخص حوادث المرور. الكلفة السنوية في سنة 2003 لو كو des accidents de la circulation et la prise en charge كفول بهم بلغ 6 ملاير و152 مليون أورو في فرنسا في عام واحد. في الولايات المتحدة كاين 57 مليون جريح كل عام، 2 مليون اوسبيتاليزاسيون معناها الناس دخلوا للمستشفيات، 150 ألف قتيل. لو كو التكلفة تاع الاستعجالات في حد ذاتها 16 مليار دولار في سنة 2002. أما التكلفة تاع لا بريزون شارج التكفل فيما بعد بالنسبة للسويت الأمراض اللي من بعدها الإعاقات وما إلى ذلك لاحقت إلى 150 مليار دولار. في الوطن الجزائر راهي تحتل 4 بلاص أو موند، المرتبة الرابعة عالميا، المرتبة الأولى في المغرب العربي وفي العالم العربي. شيء مؤسف. في سنة 2008 نسبة 11 قتيل في اليوم، نسبة رهيبة. السلطات الأمنية والجماعات المحلية قدرت بوضع إطار خاص أمور ردعية قدرنا نهبطوا النسبة. في سنة 2010 ربحنا تقريبا on a pu épargner 300 شخص قدروا يسلكوا الموت إذا حوادث المرور، ولكن لاحظنا في 2010 عودة ارتفاع في حوادث المرور، وفي 2011 في 3 بروميي موا سولمون يعني في الثلاث الأشهر الأولى من سنة 2011 758 شخص توفى بسبب حوادث المرور. هناك ارتفاع محسوس في الثلث الأول فقط لسنة 2011 فيما يخص حوادث المرور عبر الطرقات الوطنية والولائية في القطر الجزائري. في منطقتنا في دار القرارة مصلحة النشاطات الصحية على مستوى مستشفى القرارة أحصى ما بين جانفي ونوفمبر 2011 أكثر من 135 حادث مرور. نتج عن ذلك 5 قتلى. كان هناك كذلك حوادث مرور 21 حادث على مستوى المنطقة دون لا ريجيون ليميتروف، كان نتائج تاعها 21 قتيل. فوايي 5 قتلى هذول للأسف توفوا داخل المدينة. حوادث مرور وقعت داخل المدينة. كان لي زونجا أو العربات المستعملة كانت عبارة عن دراجات نارية. مصالح الأمن مصالح التربية الوطنية مشكورة عطتنا بعض الإحصائيات. لاحظوا بين سنة 2010 وسنة 2011 ارتفاع في الحصيلة من 10 حوادث عنيفة ارتفعت النسبة إلى 16 حادث. الأسباب عموما معروفة، العام الخاص يعرفها، هي ليكسيد فيتاس، الإفراط في السرعة، عدم احترام إشارات المرور، السرعة في المنعرجات الخطيرة، ونعرف بلي المنطقة ما فيهاش دي روت تدوات، الطرق فيها هبات وكذا، فيه الناس تستعمل السرعة في المنعرجات، وهذا عطانا 7 حوادث قاتلة في لا ريجيون دو قرارة، ماشي في مدينة قرارة، في منطقة القرارة 7 قتلى مالوريزمون à cause de ces failles. كي نشوفوا صور كيما هذه، طفل ما تعداش 10 سنين سويت ان اكسيدون دو لا سيركيلاسيون باغ ان موتوسيكل، يعني اثر حادث درجه ناريه، طفل صغير عنده ما 10 سنوات يفقد الحياه تاعو. نتاسفوا، ماشي نتاسفوا، سي محزن باسكو الوليد هذا الى ليسيكي الى ليسي سا مير الى ليسي سون بير، خلى خامته خلى اهله. شكون اللي خاسر؟ سي توجور الانسان. فوي راه الموبيل العربه الحاله تاعها نباكم السرعه اللي كانوا يمشوا بها، نباكم الظروف اللي صارت فيها الحادثه هذه. نوتر فيكول سياره اخرى بنفس الشاكله وين المصابين فيها تعرضوا للحادث، يافي دي طونو تقلبت ايتو،
il y avait un mort, je pense, et même des blessés dans cet accident. واش نقدروا اسكو نقدروا نقولوا الدرجه ناريه هذه ولا بيس دو ريشونج جو سي با انا كي نشوف هذاك ما على باليش اسكو سي قطع غيار ولا درجه ناريه فوايا ان اكسيدون وين قادر يلحق الوغ كي نشوفوا لا فيلوسيتي معنى العمق تاع الحادث اسكو نقدر نخمموا السيد اللي كذا كيفاه واش صرا بوين دانتيغوغاسيون علامه استفهام نظن كل السلطات الامنيه سلطات الحماية المدنية المجتمع سي فو بيرميتي لا كوميونيتي الميديكال باراميديكال في الاستعجالات ولا في كل المراكز الصحية تحاول مجندة باش نغلقوا الباب أمام حوادث المرور معنا نقصوا ماكسيموم صح لو رول تاعنا الدور تاعنا أكثر راهو تنفيذي أكثر راهو تقني ماذا بينا ما نلحقوش لو بوان هذا ماذا بينا يوغا دي سوليسيون افون صديق حلول قبل ما نلحقوا لو راماساج لو ترونسبور اي لو تريتمون العلاج تاع الانسان المصاب اذا حد المرض بون هذه بعض الاحصائيات في الدراسات العلميه لي فراكتور ريبريزون 76% من انواع الضربات اللي تصرا اثر حادث المرور لا كوميونيتي سيانتيفيك انجليز هما اللي يخدموا به بزاف و ديرنيغمون الاطباء الفرنسيين يستعملوه لانه عنده فائده باه نقدروا نديروا الترياج معناها الوقت من ذهب الوقت عنده ثمن لو كنا ما نحترموش الوقت في حاله استعجالات في حاله انسان مصاب في حادث مرور ما نقدروش نفهموا اهميه لا بريزون شارج رابيد معناها الانسان ما قدرش يفهم أهمية الوقت بالنسبة للإنسان هذا اللي راهو بين الموت والحياة ماهوش قادر يتكفل به فاصون كوريكت. كاين حاجة ثانية مفهوم ثاني اللي هو لا مور ايفيتابل سي ان كونسيبت كي ريسون صافي كيلكو زاني نهضروا عليه في الأوساط العلمية. لا مور ايفيتابل حاب يقول ما هو النسبة أو ما هي النسبة تاع الحالات الموت اللي قادرين نتفاداوها. كيفاش نتفاداوها؟ ببرمجه بوضع ان اورغانيزم طرق عمل استراتيجيه دي مانوفر مناورات ولا الى اخره بحيث نقدروا نقصوا نسبه تاع الناس اللي يموتوا بحوادث المرور. وعلاش؟ باسكو كي يديروا دراسات لقاو باللي افيك لو نوفو كونسيبت هذا لي نوفو كونسيبت داروا خدموا بلو تروما سكور هذا في الدول الانجليزيه الانجلو ساكسونيه لقاو بلي يقدروا ينقصوا النسبه تاع الموت الناس اللي كانت تموت في 4 ساعات الاولى في الساعه الاولى عفوا الناس اللي تموت قدروا ينقصوا 50% من الموت في الساعه الاولى بتطبيق استراتيجيه العمل. هذاك الانسان جريح يعني الفاكتور طون الوقت اي ليبوثيرمي. الوقت اللي شرحته قد نكونوا سريعين في لا بريزون شارج التكفل تاعنا قادرين نقضوا هذاك الانسان. ليبوثيرمي معناها انخفاض درجه الحراره. علاش؟ باسكو انخفاض درجه الحراره يعني اسباب كثيره منها ليموراجي. اولا الانسان يكون في العراء معناها في اكسيدون برا في الليل هكذا ليبوثيرمي تنقص. الوغ لا بريزون شارج تاعنا باغ لي كوفرتير شوفونت برانسيب المسعفين الاولين دائما عندهم لي كوفرتير شوفونت معاه لو كونديسيونمون تاع الانسان المجروح هذا بون راح نحكوا عليها دركا. هذيك يخلينا نتفاداو ليبوثيرمي باسكو ليبوثيرمي عندها ايفي ماشي مليح الجسم تاع الانسان خاصه المخ وسبب من الاسباب الاولى في ارتفاع نسبه الوفاه في الساعه الاولى بعد حادث المرور. حاجه مهمه سي ان برانسيب مبدا si vous voulez, la traumatologie surtout, la traumatologie d'urgence, tout traumatisé inconscient a une lésion instable du rachis jusqu'à preuve radiologique du contraire. C'est-à-dire, l'insan blessé في حالة غيبوبة عنده كسر على مستوى العمود الفقري إلى أن يثبت العكس. أي واحد بليسي في غيبوبة راهو مكسر في العمود الفقري تاعو ولا موال الخشوع تاعو يكون مقيوس. دونك دير معاه كل الاجراءات بحيث تيفيتي هذيك الكسر لي زاتيل باغ اكزومبل هذه سي لاتيل دو زايمر سي زاتيل كي سون براتيك سي دي زاتيل
prêtes واجدين نقدر نستعملوهم que ce soit les gens de secourisme ou bien au niveau des hôpitaux pour les déplacements, les évacuations.